سلام سلام كوراتي بزلخمو وينكم نزا فيديو تريبو ملكم سلامكم بزح ترف يلالي نزا channel حدش تزخونكم سبسكرايب بمغوار بيسوكنو نزا فيديو لايك بمغوار جمروا كوراتي لو معلتي بحر خندي معلتي زنا وقيعمنيو أما علينا بكم مخنياتي شفنفني لكم مزيني أخو خمي حلفو عشان داخل ياو قلت 17 نحسينا نينا عشان دامكوان جينا أي حلفن تسع على إسرائيل وقتي نحاسة جينا شندانا تخبريو تمالي دس لشندا أحلفنا نيرنا أنا عشان دا ينمالي زعمك أجيرو يني أخو عشان دا مقانن مستواسيو تقري تسريحاني رأيت مالي قنا قطعم هذه فوتيحة يومر كم يحلفوا بأخم وجن لو ما عندك ستايل الشرق وراكم مسيلكم أو تيك توك مندر نازل قصي لخونة فيديو رينا ذا فيديوون كمتي بلع تريوا لكم ناي حنت حفتنا دام خوينا زقرصتو فيديونا فايرال وزينيرو ناي بزحات حواتي هيوت سلازخونه شرخ جوركم مالتي أنا ون أمس سلازنوركم بقى لخونة تزيلوني لخونة ساعات أنا ون شندا جيزيسي زحلف هو نجار تزيلوننا شرخ جوركم إيه كم تزفلت أو سدت خينقا بفلاي كعك أنا عشندا أنا شندا أنا بدأ أمتات كخون هالي لا السوشيال ميديا تيك توك من خازمت لك زلوا نجارات بفيسبوك يكون بتيك توك يكون شر سلازم كبرنا عد خازلوا نجار شلو الخاخيدي المسكة مالتنا بتعمين سمعك لك حمزة حفتي تريوا لكم أو جزء نسنتا جنا أو زي كبا هزان هاليت مادا أو زي مدام يعني أنا تزتاشن دا درف جيرا واللي عمنا من إنها تاي تزيل نموسيلكم سي قدم عمينا كم زي أنا ون بقى كم تمان يوم أو سدتكم يزرخوا فتنا تعمل كبير ساعات نيرون عيه كفأ زولنا جيزتات نيرو حلف اختوقع كل نجار قليلي بساعة خعة ولا قليل زولي مسلمبر بساعة نشتي فتنا نعخة كفيديو مالتنا أقطع كم زي عشان داخل قرارب جيزيسي لخونا بتعمل زفتوا سرحي نيرا خلت عملتو قال السرح كلها سرح نيرا دنجت كالي سرحتين يمصو بقناش مالتي كونترات يمصو ليمو ويحاط ألو يمصو ليمو تعمل زفتوا نور بسرحي يسونو نخلت عملت هذا أكل يا عرفتي بحبشة ويكع الجزا نتها لزفلة أبوتها أين ورن النيرونا خلت عملت ست إلى سرحينا سرحوا دنجت كونترا سرحتني يوم سمت لي بتعمي خفقني كمتوا كلكم تفلتوا سدز لكم أخواتي أو سعود عربي بفلاي عرفت جزا نحرد أحيس خال الجزا نحرد أحيس خال الجزا اللي تحزم من تايديو أو زخفأك سرحة وزسان خايو من الوقت لخونا نقدر نحرد أخوين كاسي كتعرف توصي مالتي دحوشة خمسة أنا دنجة سرحة وزيات النسي بقى خيدة باب الجزا يعرف ساعة سرح ذركب مالتي بزقات أمثلة الجزا زي خونا ترجم تحزو سواسل زي لكم نخردكم زأكليو الناس الجزا أنا شو أي حسب النيرة وصاي توصا ولا خلت عمت دا مدام تقميط خاسي أو سرح تقميط خاسي جن ورحاو زخفل كفيا نيرو 250 قديتا تكفلني إكا مالتيو أنا خاعة سلا زي وتخاف سرحي أم نخي فلت إلى إجازة خي حسكو أو سرحي كوفي لأني رخلت عمل زأكل مسرح وكونترات مسمسات اللي قلت أنا عيلاتني سمعت زنكان بوز حلفكم كردأكم يخوني وبدعم يخبي سرح خامس أنا خي أخلكا بزالاي معرف جزا زي بالخا بزالاي جزا نسرح فيني رأنا مو بك أنا ورن البروجرام قروت رزق منها لي جنا ورحي نمزع ورحسي كم زخ جورية جنزي كم زخ جورية الخاخات حسبنا أما نروح المخا قرط منها لي كيف إبلكا مالتيو بزالاي نفوقت شندانيو بزح الخاص راح كان سرح خاني الخاسي دنجت سرح مسان قوة كيف إبلني مالتيو هاوت هاي قبر إملا بإجازة لخديلة إم قط حبشة زرقيلة بشح قرشي سرح يأتي تسرحون نابي خيدو مسيلكم قارع زبها البوتاتات نيوناي السعود خوينو أب قطرات مالتي أنا بزح عمتات أب كتما أي سرح نيران قارع بورن بي أي فولت أي نيران
بتخكل جنا وزجارة ويخعنا وزجتر مسخدخو أو السر حدك أنشتي حواتي نبوزح عمتاتو السر حدك أنشتي حواتي بتعمي يدني غيين مكنياتو كإيلون أوز خدا نابرا يخونا الجزابيرن بركت حدا تصوري قالو يو جن مزحتو بتعمي يرسح تستوزو بتعمي خبيلوا تفلتو يخو أنا خعاب ببهري تايلن الشجر موسيلكم لخونا حما نجر زسك نجر تريه بقى مش بزحات فتوتو ونسك قايم يخيليه هذه الماكينة بتعمل مسفوت وسونا خد خمجلة قبولته يلو أنا نوع إذا قدمني بقى أرحي أي بوتها زغير من لخونا نجر تريس بقى كتصور يخل تعمي مور بقى تعمي السكفوا زبهر زي بتعمي يتصلوا أنا نوع له خد فوق بتعمي مكيرة أي خونا ينبي هاو مسخر خونا بزقت أرخ نجركم يخيلي ماشي أوز قد أرتأيت أن حين مسيلكم شمع تبهالنيو أعرب سؤالا زولعو بتعمي لتلو بولا يستيسكي خمولا سوكم يكرتا يكرتا أنا شمع تبهالنيو ما زحت أعرب فلايزوم أرقتوت زولعو نيونا بتعمي لتلأكا كتصاوري خالخون حنا خبلني دلي مالتيو حسوق أنا شندايو كم قال متن قال قبرنا تقبلني شندا مدري أو كم زخرتتنا بفلاي عبد الصلو نجر كونا حنت حفتي نازع دلالي زأتوتني دود اللامو أربي زخي شمازي ولي جزأتوني ولا واي أتيك عليهم بي شمازي ولو سفرس أو زيس بقى كله مش شمايهم زول عتي لني مع عينا توت أسقي سرح سرح زركم من ما مرات سلا زينة ورني بقى نبو موت خديو خم قلنا والخديو يسرح مو كاو نزا دعرقيت ندياتي نزا عرقيتس داقوالا خاع أو قد من كزانا نيرو أنا قد أروت سلازي فلت أو قزات عاد سلاز نورخو تايديو دحان قص أيون خمزين اشتي نجر سلاز مسنورة ميت أجيرني زحسون نيران كأوكس كفنها لخو جل خعس خمزي لباج أو خلان خمزي قالوا مش حق أني نخعب حدا وجنوا خمزي لتسكب خاين أجيج أدي زي أسرحتني زي تمثل قال يلاقي كم أنا جرت أسوي أواي مثل النزاقل ذا ولا عباي سويت نديا برقد ولا يا قدفوا مسأ أنصار فينا أنا تكأففني تدلي خم قلت تبلت تصوري ماي اسخو تصوري ماي اسخس أجزايرن أنا أعرف بتعمل ليز فوتون أعرف فوتوني مكنياتو بزحات عيات عموتات نيرانانين قن صحتي لخا حد أعرف عفوات اللوانا نسخسي كاوزو تصوري ماي كستي بفتمي يقبأكي بقى سدتني آخر رسح ماي ترى دلخي إزي كاوزي خد ستي يقبأكي تصوري ماي كستي يقبأكي قالت ولا نمو بتعمل خوفي إني أنا خعاتها يولا هاي اسخسي زحس خيو نجرتيني كنا الله كل زمدر كل ما أنا الله يو أمنا الله خع نالفا الله تاريخ غير خالي قوم الخص عزراي تزارة وقال يلا كمتو نعرى من ما يملسن قال زبها قوم أيخونا نعرى أبت سدت الحمد لله هنا نملالسن زي ما نياو قال مدام تفولت أيوا كبيديو زي مثلا كان بيجن ندرس لازم لكات ملالسن خات الزرارة ونيخا كم تنملالسن نظام دحانينوا كم إيه ولا مو زيسي نا الله يو الله تاريخ غير خاليو كم إلخي أيتمك حجالي لا أنشعوز جن كم زحرر اللخوخ نجركم يخلي نأمنا خسي تهدينا والخونيرة أجزاير أمنا خلي بق خم جل جير خاص حافة بالخاص عدي إتوني عد ما تون جنزوين ورنن جزاي ناس راح خونيرة حسوا أخونا ندو إيدي خلوني جنات مزع دمو زي قا زين كم زين جورانية زين كم زين جورانية لا نحاسو كله زنور كل ساعاتنا عدي مخيد سئين بربك حافة بالخاص عدي إتوني تابويتاي مع ريسك كله تخيلي خايلة إنها تعلق خونيرة بتعمي زخف أني نيرو إنها زاقل عازة حفتي نسي أستوي ساتننا عسدت خوينكا بزوح نجاري خا تستأنا قد نخد قلت خبيديونا نخد قلت ألونس قالات تسأني خا بزوح نجار
ريخم وأوزي عدماء مادا بمادا خوينا لك خمسة حفتي بزحاس دك أنشتو حواتي كترين هذا لخازي جزء فلتريو ناشوفو نمبر بقى مادا بمادا بزقات أمي أرجع خل مالتي كل جزء تزارو نجر كفتي لحن كفتي بزقات أمي تأخذ الدليل مسيركم أو سدت بزح نجاري خات حلفنا جن لك خمسة حفتي سدت مسوت أخن زي نوركن أو عد زي نوركن نجار أو دك أنشتي موزحتو دك أنشتي زرقة ما داديو فزقاديو حدا نجارات عد زي نوركن جن سدت مسوت أخن عند حرد أوت يكون بزح أي تستماسلا أي تحرقة عد خن مسمت أخ قد فكنيو مكنياتو أبزحت حواتي تريو أو سدت مادا نيرو ونجز أنت ولا شو نيرو عد مسأت واجن نوزنا يقدم جز أن يملساين تايدو كم ولا نستيت ما جز قاس لخونا نجر أي خونا ندو مادا زاكلو لخونا حما نجر لخونا بقى في حجرتي الخاقاس كم ولا جز خا كفاية زودك أنا بتلي مادا خامو مادا زلوا ولا نستيتي بتعمي زخفة بتعميات ودا سكرية بتعمية تسكف تحفرنا بزحت تحواتيني أخن مدحانيسنا ما دامت فإنا ولخن تتقمامو بسومن دي لخل تسومن صهده يبلكا خاود حارته موليسو يمص يجدد مالتي عد مساعت خن جن بزي منم متقام عرفت ترخيبخن نفاسنا عد خن ترخيبخن ገጽኸን ናብ ዝነበሮ ዝምለስ ብኣንጻር ከዓ ኣብ ዓዲ ጸላም ነርካ ሕማቕ ነርካ ምናልባት ስደት ወፂኻ ተተሞችዩካ ወይ ከዓ ቀይሕ ናይ ሕብሪ ቆዳና ወይ ከዓ ገጽና እንድሕር ደኣ ሕብርና ቀይርና ዓዲ ምስ ተመለስካ ናብቲ ዝነበርካዮ ከለር ኢኻ ትምለስ ወላ ብነፍሲ ተልኩም ኣነ ንባዕሉ ኣዕሊለኩም እየ ኣብ ስደት ንሃለኹ ትፈልጡኒ ብጣዕሚ በቃ ደቃቕ እየ ነይረ ዓዲ ቅድሚ ስደት ምውፃእ ከዓ ደሓን እየ ነይረ እግዚአብሔር ይመስገን ግን ሕዚ ዓዲ ምስ ኣተኹ ናብ ነፍሰይ ይምለስ ለኹ ናብቲ ናይ ቀደም ዝነበረ ነፍሰይ ናብኡ ይምለስ ለኹ ማለት እዩ እና ኣሕዋተይ ማዕረይ ኣጆኽን ዝኾነ ሰዓት ከምዚ ታትዕለክ ነይረሲ ኣብ ኮሜንት ብዙሓት ኣሕዋተይ ኣነ ሰብ ገፀይ ተሪኡንሲ ሰብ ክድንግፅ እዩ ገፀይ ተባላሽ ገፀይ ከምዚ ኮይነ ምናምን ትብላ ኣሕዋተይ ብዙሓት ነይርክን እርግጠኛ እየ ነዛ ቪድዮ ትሰምዓ ኣሕዋተይ እውን ብዙሓት ከም ዘለኽን ከምኡ ዓይነት ታዲዮ ብሱር በቃ ፍሉጥ እዩ ስደት ተወፂኻሲ ኣነ ዝኾነ ሰዓት ድሓዘን ዝኾነ ቆልዕ ስታይድዮ ኒደናኒ እንታይ ደኣ እዛ ቆልዓስ ታዩ መታወቂያ ዘይብላ ኣባህለ እንሲ ማህዳ ዘይብላ እዚ ከዓ እንታይ እዩ ዘርድአካ 3 ዓመት እየ ገይረ ነይረ ሽዑብ ስደትና እንታይ መታወቂያ ገለ ይብላ ልኩስ ኣይ ማህዳ ሌብል ኸይላ ዳ ኮነት ትብለኒ ማለት እዩ እና ሓንቲ ሓፍተይ ሳይነበረት ኣብ ስደት ተወፂኻስ ግዴታ ዝኾነ ነገር ክህልወካ እኒአዎ ገፅካ ግን እዚ ጊዜያዊ እዩ ኣጆኽን ዓድኽን ምስ መፀኽ ምንም ቅርሺ ኣይተባኽናኡ ብዙሕ ቅርሺ ከዓ ዝጠፍእ ብርያል በተለይ ሓደ ግዜ 500 ትኸፍል ሓደ ግዜ 1000 ቅርሺ ዝኾነ ክሬም ክትምፅእ ብዙሕ ገንዘብ ኢኻ ትኸስርና ምንም ወፃእ ከይውፃኽን ዓድኽን ገፅኽን ናብ ዝነበሮ ክምለስ እዩና ዘናሓተይ ኣጆኽን ክሓልፍ እዩ ኩሉ ካብኡ ዝተረፈ ግን ኣብ ስደት ዘለኹም ኣሕዋተይ ብሰናይ ሰላም ንዓድኹም ይመልስኩም እግዚአብሔር ኣምላኽ እፎየ ኢልኩም ትነብሩሉ ናብራ ይሃብኩም ዓድና እሞ ሰላም ይግበረልና ካብኡ እግዚአብሔር ኣምላኽ ብሰላም ንዓድኹም ይመልስኩም ሎማዓንቲ እዚኣ የሸር ክገብረኩም መፅአ ናይ ስደት ህይወት በርግጥ ብኽፋል ናገበርኩ ከም ፀንኩም እየ ካብ ክኸድ ሓደ ኢለ ክሳዕ ዝተመለስኩሉ ዝነበርኩ ሰዓታት እንታይ ሓሊፉ ዝብል ብውስኑ ንኸቕርበልኩም ክምኩር እየ ብፓርት ናገበርኩ እና ናይ ሎማዓንቲ ነበረ ቪድዮ ግን ነዚ ይመስል ብጣዕሚ ዝፈትወኩም ሰሰናይ ንዓኹም ሕዙን ነዛ ቻናለይ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ክቡራተይ ብጣዕሚ ዝፈትወኩም ቻው